احنا فوقنا الساعة 5، صلينا الفجر، صلينا الفجر، وهلا احنا شوفوا الشمس حتطلع، حتغرب، رح تشرق الشمس. احنا هلا بطريقنا على اللاذقية، ويلا تعالوا معنا وخليكم معنا خطب. وهلا نحن بنفس المكان اللي لعبنا فيه هذيك السنة، مو هذيك السنة، يعني لعبنا فيه بالعطلة الانتصافية بالشتاء، لما كان عم ينزل ثلج، كان عم ينزل ثلج على الجبل. واليوم نحن بالتنور عم نفطر، وهلا بقينا شوي لنوصل على الجبل، على البحر، واستنونا لحتى نورجيكم البحر. يا وصلنا على البحر، اهلين يا بحر، اخيرا وصلنا على البحر. انا كثير تعبت مشان اجي على البحر. بحر، استنانا يا بحر، استنانا. وهيك بتكون وصلنا على البحر بعد ما شفتونا بطريق السفر. وهلا نحن وصلنا، شوفوا البحر ما احلاه، الاسماك كثير بحبه. واستنونا بفيديوهات حلوة كثير مميزة بحبكم كثير، We love you so much. البحر طبعا فيديوهات جوات البحر، غوص البحر، وبنحبكم كثير. We love you so much. Bye bye، مع السلامة.